هذه المدينة المنورة، مدينة الحبيب صلى الله عليه وسلم، وهي منورة بأهلها وناسها. وهذه مدينة جدة، عروس البحر الأحمر، وبجنبها بيت الله الحرام ومهبط الرسالة، على صاحبها أزكى الصلاة والتسليم. ومثل ما تشوفون البيت ما شاء الله الحرم منور مثل بؤرة الضوء. منظر ولا أروع صراحة المدينة المنورة، وكذلك مكة مثل النجوم المضيئة صراحة، من أروع ما شاهدت. وهذه تحياتي لكم من الفضاء ومرورنا فوق البحر الأحمر، بالتحديد مدينتي أو المدينة المنورة ومكة وكذلك جدة.